Glamour والجاي شوية glamour glamour، ولا تقول لهم لا glamour، قلنا لك ولا ما قلناش لك؟ بلاتي بلاتي، لا glamour، هاي glamour سقوط عاد سمعوا glamour. La conclusion. La conclusion. ديال ال message ديالها ديك، شوف الدنيا كيفاش دايره، انا جيت باش نطلب منك باش ديري لي الاشاره، ودروك انت اللي كتعاوني وانت حاجة طرونيس ديال الحب نقراو على 3 شهور ديك، جزاك الله خيرا. داك الشيء الحيده ديالي، انت دوزتي ثلاثه، انا دوزت 24، يعني ندوبلاك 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 وتركيه وتركيه. ديك ال problème c'est que Le problème c'est que ما عنديش عاونوني. فين نسمع؟ عاونوني، عندي مشكل، كنقول لكم الناس اللي كنقسم معايا عادي، ما فيش ديك الامانه. الانانه، زعما الانانيه، شنو هي الانانيه؟ زعما الانانيه، بغيتي تقولي الانانية glamour، بغيتي تقولي الانانيه. باش نكونوا واضحين اخوتي المغاربه. فقط لا غير يعني. باش نكونوا واضحين خوتي المغاربه، هذه سكينة glamour يشهد الله انها عزيزه علي بواحد الشكل ما كيتصورش. هذه glamour، glamour اللي ادات الثمن ديال واحد العصابة ديال ولاد الحرام، خشاوها خشاوها. ما باغيش نعاود داكشي ديال حمزة mon bébé. كتعجبني البنت بزاف glamour وعزها كثيرا، لان شي واحد مي كي عندما يعترف بذنبه تيقول لك انا غادي نمشي، انا درنا، قالت لك واحد الفيديو، حنا رباعه ديال الخنزات اللي ما دارش فينا قليل داير كثير. ويشهد الله هاد البنت شحال عزيزت عليا ومازال الان. بعض المرات اقسو عليها، ما تنبغيهاش تفانتا وترجع دير شي غلط. Glamour دوزت عامين ديال الحبس وعاقت بالقالب، وهذا القالب هذا اللي عاقت به هو اللي خلاها تحن على بحال سكينة بن جلون. انا قلت لكم في الاول سكينة بن جلون ذيل كلب، عرفتي شنو ذيل كلب؟ عمرو غير مازال غادي تعاود تدخل الحبس، مازال غادي تعاود تدخل الحبس، الا اذا راجلها يعني يكبر دماغه ويعرف بان مرته راه ما زاكياش، مرته راه ترى لالي، شتي مرته راه ترى لالي من الاخر. وانا ادعو هذا السيد هذا باش نقول ليه مرتك راه ترى لالي، سير اخويا الله يعاونك. سكينة glamour هي سكينة اخرى، سكينة هي سكينة والاخرى سكينه، سبحان الله دابا عاد كنكتشفها سكينة glamour. سيري دخلي سوق راسك، خذي من عندي، ديري لها لا شهرية ولا هم يحزنون، راه يطرى لك بحال هذاك، ديروا ليه الميكروويف هنا واللعيبات هنا. المهم هادشي كامل سكينة glamour عزيزه عليا انا شخصيا عزيزه.